شيعة التوحيد نحن لا هوادا، إننا لله أقررنا العبادة، لا لإشراك وتجهيل وقبر، نسجد لله وله الشهادة. ديننا هو دين توحيد وعلم، ديننا إصلاح فكر وعقيدة، نهجنا تحطيم شرك وخرافة، نهجنا تصحيح أفكار عتيدة. شيعة التوحيد نحن لا هوادا، إننا لله أقررنا العبادة، لا لإشراك وتجهيل وقبر، نسجد لله وله الشهادة. ديننا دين محمد وعلي وحسين، دين توحيد وثورة، لا جزع فيه ولا طم لا مسير، لا تذل لا تشفع بحجارة. شيعة التوحيد نحن لا هوادا، إننا لله أقررنا العبادة، لا لإشراك وتجهيل وقبر، نسجد لله وله الشهادة. لا نغالي بعلي أو بآل، أهل بيت طاهر هم وفطاح، هم صحابة للنبي طه، ولكن خصهم الله ربي بفضائل. شيعة التوحيد نحن لا هوادا، إننا لله أقررنا العبادة، لا لإشراك وتجهيل وقبر، نسجد لله وله الشهادة. نفضل الكرار ذا القول الأبي، شيعة التوحيد نبقى مخلصين، للصحابة يبقى تقديس وفخر، ونقدس أمهات المؤمنين. نحن شيعة التوحيد نعتقد أن الأصل وثاقة الصحابة، أن الأصل صلاح الصحابة، أن الأصل صدق الصحابة، أمانة الصحابة. العروبة تمنع من الكذب، والإسلام يمنع من الكذب. شهادة القرآن وشهادة النبي صلى الله عليه وآله وسلم للصحابة لصالح الصحابة، فما صح عن الصحابة فهو صحيح ما لم يثبت العكس وما لم يثبت الخلاف. هذا هو الأصل، الأصل صحة ما صح عن الصحابة. شيعة التوحيد نحن لا هوادا، إننا لله أقررنا العبادة، لا لإشراك وتجهيل وقبر، نسجد لله وله الشهادة.